السلام عليكم. اليوم غنشارك معكم هاد الحلوة اللي بدون فرن وكتذوب في الفم، غير جربوها. اول حاجة درت هنا 200 غرام ديال الكاوكاو من بعد ما حمرته وطحنته. شوفوا معايا، خاصو يكون على هذا الشكل، ما يطحنش بزاف. من بعد درت 150 غرام ديال البسكويت اللي بغيتو اللي كتفضلوا. من بعد ما طحنته غنخويه في واحد الاناء، غنضيف عليه هذا الكاوكاو ديالي، غنضيف عليه 3 ديال flan ديال الكراميل. بامكانكم تستخدموا الشكلاط اللي بغيتو. هاد الكراميل كيطلق واحد اللذة خيالية. وزدت عليه هاد الحليوات المعسلين اللي كيكونوا اختياريين. بعد درت في هاد القويعطات هادو، يكونوا صغيورين ولا كبار على حسب اللي كتبغيو، بحال هكا صغار كيجيو حلوين. درت عليهم الشوكولا من بعد ما ذوبتهم من الفوق، ودرت فوق منهم هاد العقيق هذا. بامكانكم تزينوه باش ما بغيتو. جربوا هاد الحليوه الخفيفة للعيد ديال اصحاب الدقيقة 90، وبالصحه والراحة.